الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. يقول ابن سيرين: إذا رأى الشخص أن الغراب يدخل بيته في المنام علامة أن هناك أحد ما يتربص بأهل بيت الرائي ليريد أن يزني بزوجته والله عز وجل أعلى وأعلم، فعلى صاحب الرؤيا الحذر والله أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص إذا كان إنسان غنيا ورأى غراب في المنام علامة أن أمواله سوف تسرق منه الأيام القادمة، فعليه الحذر والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأت المرأة المطلقة غراب في المنام علامة أن هناك رجل فاسد ومفسد في الأرض يريد أن يقع بهذه المرأة في الخطيئة والله أعلى وأعلم. كذلك إذا رأت البنت العزباء الغراب وكان لونه أسود علامة أن هناك شخصا فاسق يضحك على هذه البنت ويلعب بمشاعرها ليوقعها في الخطيئة، فعليها الحذر والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه سمع صوت الغراب في بيته علامة على حدوث مشكلة كبيرة في هذا البيت أو مصيبة كبيرة الأيام القادمة والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن الغراب يقف على نافذة المنزل علامة على إنذار بخراب هذا البيت الأيام القادمة والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن الغراب ميت في بيته علامة أن أهل هذا البيت لا يصبرون على أمور الحياة والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء الغراب الأسود علامة على شخص فاسق ومنافق في حياتها، فعليها الحذر والله أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أنها تطرد الغراب علامة على أمن وأمان يحدث لها والله أعلى وأعلم. إذا استطاعت البنت العزباء أن تصطاد الغراب علامة أنها إنسانة صابرة ولكن متكبرة في الحياة والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أنها تأكل لحم الغراب علامة أنها إنسانة فاسقة وفاسدة في الحياة والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة الغراب علامة على مشاكل مع زوجها بشكل كبير والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة الغراب باللون الأسود في بيتها علامة أنها تعرف أناس صرصارون في الكلام ويزعجونها بشكل كبير والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أن الغراب عضها علامة أن هذه المرأة سوف تتعرض للسرقة الأيام القادمة في الحياة والله عز وجل أعلى وأعلم. روى الإمام مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يصبح وحين يمسي سبحان الله وبحمده 100 مرة لم يأتي أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه. صحيح الإمام مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: من أفسد امرأة على زوجها فليس